أميرة تيفي، نواكب الخبر أينما كان. سي زيان، مرحبا بنا عندك ومرحبا بك في الكاب 24. انا اللي مرحبا بي عندك. الله يبارك فيك. هو اللي بغينا نسولك سي زيان، هو تنشوفوا التفاعل ديالك مع الحالات الاجتماعيه اللي تيكون مشى لهم حقهم او تيدافعوا على حقهم. شفنا واحد التفاعل اللي تيكون، شنو اللي بغى يقول لنا سي زيان؟ شنو ما وراء ذلك؟ شنو علاش تيكون هذا التفاعل؟ علاش؟ ايوا كتسولني علاش كنتفاعل مع الناس اللي كنعتبرهم او اللي كيدعوا بانهم مظلومين واجتماعيا فقراء. اكيد عندي واحد طمع في شي حاجه، فانا طمع في الجنه يا اخي، طمعي في الجنه وبان الله يغفر لي الذنوب ديالي، وبانه ميزان الحسنات يتقل على ميزان السيئات. كنعاون الناس اللي الله كيصيفطهم ليا، ربما كيجربني بهم، فانا قابل الدور ديالي. على كل حال ما كرهناش لو كانوا مظلومين في المغرب هما الاغنياء، او انا غندير حسنه وغندير الفلوس. المشكله في المغرب الاغنياء ما كيظلمهم حد، كيظلم الفقراء هما اللي كيظلموا. فكتبقى انت عايش مع الفقراء لانهم هما المظلومين، واذا بغيتي شيء افضل من الرزق وهي الجنه والخير الكبير ديال الله سبحانه وتعالى والثمن الداخلي والافتخار انه يمكن لك تواجه الجهابذه اللي كيحسبوا راسهم صحاح اقوياء، كتبينهم بانهم حشرات والو زيرو ما كيفهموش. واش ماشي ماشي السر في هذا الشيء هو ان سي زيان تيقلب على البوز والشهره وانه يبقى متداول عند؟ لا ما كنظنش نحتاج الناس هادو باش يكون عندي البوز ويكون عندي الشهره. انا الشهره عطات لي مواجهه الاقوياء والاغنياء، ماشي الدفاع عن الفقراء، لانني عاد نفضح المشاكل السياسيه ديال البلاد والاختلاسات الكبرى في البلاد ونقط الضعف ديال الميزانيه ديال الدوله اللي انا معروف. واذا الله بغى يجربني واش انا طمع في الحكم او طمع في الشهره او طمع في شي حاجه، وكيعطيني هاد الفقراء ربما باش الشيطان يعيني ونحبس، فتساعدي باقي الحمد لله والشكر لله انا في الطليعه وباقي كان عندي القوه باش ندافع. اما تقول لي واش عندي هدف سياسي؟ اكيد عندي هدف سياسي، كان هادشي كنديرو لانني متزعم واحد الحركه السياسيه والحزب المغربي الحر، وبان الحر ديال الحزب ديال السبع بغيتو ينتشر ويتعمم باش الناس يديروا فحالنا، لانني ماشي وحدي، راه مجموعه ديال العباد كتساعدني، منهم انت اللي مسخرك سيد ربي وجابك لعندي باش تسولني. راه انت مسخر عند سيد ربي باش توصلنا باش توصل النتيجه لماذا اقوم بهذا العمل. والاخ هذا اللي كياخذ الكاميرا حتى هو مسخر سيد ربي باش الناس تسمع الكلام هذا. حنا غادي راه بزاف، انا ماشي بوحدي. تبارك الله عليك السي زيان. شنو تبغي تقول للناس اللي المشاهدين ديال الكاب 24، الناس اللي تيتابعوا السي زيان، شنو الكلمه اللي بغي تقول لهم؟ انا نقدر نقول لكم بانه الحمد لله وشكره اللي عطانا المواقع الالكترونيه وهاد الوسيله الجديده باش يمكن لنا نبلغوا الخبر ونحاربوا الظلم ونحصلوا على الغايه هو تعميم العدل والحق. فهذا انا كنظن بانه علامه الخير، لانه من بعد الظلمات ديال القرن التاسع عشر سيما القرن العشرين في القرن 21 بات الثوره الرقميه، سيد ربي بغى يعطينا فرصه باش نغسلوا الذنوب ديالنا باستعمال الطريقه هذه، لان حتى نتوما كنعتبركم مناضلين. عوض ما تمشيو ديروا تشوفوا كيفاش ترديو الاغنياء او اصحابين الظلم، فهمتي، لان كيطمعوا الجميع. نتوما مستعدين تكونوا بجانب الفقراء
اللي ما عندهم يعطيوكم. بحال لو كنتي مشيتي لشي واحد غالي دابا ما غادي تصورو ويدور معاك، يعطيك اون انفلوب خشا في الاخر منك في الخارج. بحال هنا ما نعطيوك والو، حنا اذا عطيناك نعطيوك شي كاس داتاي ولا شي شكرا. هذا جرنا نعطيو الناس، وما نشكركم على المجهودات ديالكم. فهاد المجهودات كانت ماشي جماعي، والله ما سخرش هادشي عفوانا ولا غير باطلا. راه مسخروها الناس كلها اللي كانت الضحايا اولا اللي كيلتجؤوا لكم، نتوما اللي كتلتجؤوا ليا، المساعدين ديالي اللي كيجمعونا وكيهيئوا، الناس اللي صنعوا الكاميرا باش يمكن لينا نوصلوا، اللي كيخدم في الانترنت باش يمكن هذا الشيء كل هذا راه ما جاش هكا زعما عبثا ونزل هكا في دقيقه لان انت بغيت ولا انا بغيت. هذا كلشي علامه ديال الخير باش الناس تقدم، لان ربما الله سبحانه وتعالى بغى يجعل حد الظلم في الدنيا وساعد الانسانيه ان توصلنا للحاله هذه. الله ما كيبغيش الحب اللي كيحب البشر، الله سبحانه وتعالى اللي كيمكن يقرر كن فيكون، ما كيبغيش يجي يصدمك وفي الاول يبدل لك الحاجه، لانه غادي يمكن لك تحماق اذا كنتي غادي في واحد الطريق والله بدل هذيك الصوره. كيديرها بشويه بشويه مراحل، جاب الانترنت، جاب الكاميرا الرقميه، ومن بعد جاب الانترنت، ومن بعد جاب المواقع، ومن بعد جاب يوتيوب، وانت غادي بشويه بشويه وبداو صحابي المشاكل واخا اميين كيفهموا بانه بالتجربه كاين شي حاجه اهم هي المعرفه، وبان المعرفه اليوم تبدلت هي المعرفه الرقميه، وما تعرفش تمشي للمواقع وتعرف فين كاينين باش يمكن لهم يبثوا لك. هادشي كلشي راه جا لصالح الانسانيه، ما كنظنش انا جاو عفوي ومجانا، جا بحكمه، انا كنشوفها. شكرا سي زيان على حسن الاستقبال وتبارك الله. باش يوصلكم كل جديد تابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنسوش الاشتراك في قناتنا على اليوتيوب وتفعيل الجرس.